ما هي علة تقبيل معمم الشيعة بعضهم لبعض في أفواههم؟ تتذكرون الفيديو الذي تحدثنا عنه حينما فضحهم عبد الحليم الغزي ما يفعلونه من الشذوذ في الحوزات، ويدخلون على بعض في الغرف يرون المعمم فوق المعمم، نعوذ بالله من هذا الفسق والفجور. الآن سنعرض لكم مقطع المعمم الشيعي علي السماوي، معروف بشركه وضلاله وفيديوهاته المليئة بالشرك والكفر والضلال. يقول: دخلت على السيد السيستاني، فحينما دخلت عليه أخذ يقبلني من فمي، ويقول هذا أمام الملأ، ويقول أنا أول مرة أحكي هذه القصة. يعني ما المعنى أن يدخل على مرجع ويقبله من فمه؟ وهل يجوز يا شيعة في دينكم أن يقبل الرجل من فمه؟ أنا تجربة شخصية، دخلت على السيد الإمام السيستاني، وهي أول مرة أقولها على المنبر، وحتى أول مرة أقولها لشخص، والله على ما أقول شهيد. في شهر رمضان تشرفنا بالزيارة، فدخلت أسلم على جناب السيد، هم الولد الله يجزيهم بالخير، موبايلي وياي وضع كذا. المهم صرت أقبل السيد باسني بفمي، صرت أقبل السيد باسني بفمي. قال: اللهم اجعل هذا الفم ناطقا بمحمد وآل محمد. السيد حي يرزق. بسني من فمي وفرحان وبتقولها على المنبر الحسيني الذي تسمونه بالحسيني. هذا التشيع شذوذ وضلال، عمائم مزيفة.